C'est ce que j'ai dit là, c'est photocopie de ثورة 54. Donc il est temps de constituer une vraie révolution pacifique, mais comme vous avez dit, positive. Positif, ça veut dire avec une direction, et un directoire. Voilà. Donc, j'ai écouté, j'ai pas réussi à retrouver une vidéo où un jeune homme qui parlait, il disait, il faut constituer des groupes, chacun dans son domaine. باش يخرجوا des personnes, c'est-à-dire c'est Même pas des personnes, il faut خرجوا des institutions. D'abord, on commence par يخرجوا les médecins, يخرجوا des personnes du métier qui représentent les médecins, d'autres. نقابات. أنا الدعوة تاعي ونتحدث باسم جبهة القوى الحية، ومن بعد نرجعوا للكرة، أنه في كل الميادين الاقتصادية تشكل نقابات ثورية، لا syndicat autonome لا المبيوعين، تشكل نقابات عمالية ثورية حقيقية عندها مطالب واعية ومنطقية تدافع عنها بكل ما أوتت من قوة، لأنه لازم تفهم الطبقة العاملة كانت في ال privé ولا في ال public ولا موظفين، أنهم المصلحة نتاعهم أنهم يتهيكلوا في نقابات حقيقية ثورية، نقابات عندها نفس اللون نتاع الشارع الجزائري الثائر، ماشي عندها لون النظام السابق. Il est venu le temps لهيكلة الثورة الشعبية. Les jeunes, M. Rahmani, les jeunes, c'est eux qui mènent cette révolte populaire, c'est à eux de se mettre en avant et de. Il y en a marre de voir que des vieux. خلاص، عينا منهم. Tout, ما نقولوش les jeunes، نقولوا باللي كاع المجتمع الجزائري est concerné. كاع المجتمع الجزائري est concerné. اولا نتوحد، ثانيا نتجه الى العمل الميداني من اجل انجاح الثوره. Alors, il y a une question, ils vous disent pourquoi eux ils réussissent toujours leur plan et nous pas? Est-ce que c'est par manque d'organisation? Eh ben, vous avez répondu à la question. Un groupe, quelle que soit sa taille, s'il n'est pas organisé, n'arrive pas à ses fins. يعني جماعة مهما تكون الاتساع تاعها العددي تاعها ما تقدرش توصل الهدف نتاعها لا كانت ما كانتش منظمه او مهيكله. حتى من المطر اللي بعثه رب العالمين كون ما نهيكلوش في سدود ما نستفادوش منه. L'organisation, c'est l'un des facteurs et des critères, mais qui sont vraiment essentiels à la réussite d'un projet révolutionnaire. Il faut s'organiser. La mafia est organisée. Tebboune et l'état-major, qui représente la façade de la mafia des pieds blancs, ils sont organisés. Le peuple, dans sa masse, n'est pas organisé. Alors, il y a une question, on dit, est-ce qu'on doit commencer par les communes? On doit commencer par les communes. Ou même par الصغار كاع qui ne représente même pas une commune. Peu importe. Mais le plus réaliste, c'est de commencer par les corporations professionnelles. لأنه الطبقة العمالية وطبقة الموظفين تعتبر أكبر شريحة نوعا ما مهيكلة، والاتصال بها يكون سهل، لأنه حسب الإحصائيات عندنا 6 ملايين و500 ألف عامل في الجزائر بين قطاع خاص وقطاع عام يكوتيزيو la caisse sécurité sociale، و80% قطاع عام. Donc اولا الشريحه هذه تتهيكل حول نقابات ثوريه، نقابات من اجل الحريه، لان الحريه اولا. الازمه الاقتصاديه اللي راهي جايه. ماهيش ازمة عالميه، ازمة خاصة بالجزائر وسوء التسيير. العالم il est en croissance، العالم مش في ازمه، ماناش في 2007 و2008. العالم راه مش في ازمه، راه في تطور. حنا رانا في ازمة ماليه، شكون خلقها؟ بقرة الاركان وبوتفليقه وعايلة بوتفليقه والناس اللي معاه. النظام مازال هو هو، النظام مازال هو هو. واش تحرك في النظام؟ حاجة ما تحركت. تبون الكوكايين كما سماه الشعب البارح يحلف براس بوتفليقه ويمشي à quatre pattes كي الكلب باش شيخ زاوية. اليوم رايس على بلاد. وما تشوفوش الذباب نتاعهم وهذوك صحاب القشاشب اللي نعتوهم يديروا في التشخاتشخ. الشعب الجزائري contre تبون، contre النظام هذا. Oui, puis la télévision algérienne aussi. Il faut arrêter de regarder il faut boycotter carrément la télévision. Il faut pas voir la télévision algérienne. Il est temps de se mobiliser. ما تشوفوهاش. اللي فيها أبله من البلهاء وأخبث من الخبثاء. Ah oui, bon voilà. Palme d'or du mensonge. ماشي غير قالوها، كاين journal allemand قال لهم prix Nobel نتاع la fraude في الجزائر. Non, بصح تاع le mensonge c'est l'ENTV، le mensonge الكذب. كاين un jeune شفت انا un post نتاعو قال لهم qu'est-ce qui se passe، قال لهم انا حاب نعيش في الجزائر نشوفها في التلفزيون، مانيش حاب نعيش في الجزائر فيها صح. Il a raison. كلش كذب. السيد في la télé يشوف حاجة اخرى ما يعرفهاش هو. لكن على بالي بلي الشعب فاق. C'est pour ça qu'il faut que اللي يفهم يفهم اللي ما فهمش، parce que باش الناس تفهم بلي حاب يعزلوا la Kabylie باش يضعفوا الجزائر. C'est ça. باه يضعفوا الجزائر exactement. باش الناس تفهم يضعفوا الجزائر، parce que les Kabyles عندهم هذيك la Plus que ça. المشكل الاصلي وش هو؟ اخلق عدو. لما تخلق عدو وتخلق نوع من الازمة الافتراضية باقي المجتمع. لما تخلق قضية la Kabylie ويحكيوا على، هما يحكيوا بكل على فرنسا، ولادهم في فرنسا، حاملين الجنسية الفرنسية، صواردهم في فرنسا، يمشيو في اعاده فرنسا، حتى من الطحانين اللي حاطين صواردهم في الامارات، البنوك نتاع الامارات مع من تمشي؟ تمشي مع فرنسا. فرنسا اللي كم تشدقوا وتقول فرنسا وفرنسا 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 وفرنسا، الراجل فيكم يدير un acte contre فرنسا. هيا تبون الكلب attaquer ال contrat تاع Total مع Anadarko و attaquer Total في ال gaz de schiste و l'exploitation تاعو، ماشي Total كشركة، parce que ما تكلحناش حنا les filiales qui appartiennent à Total via des complexes en offshore. Attaquer هم.